تقيسه، هو انا بخافها. الله عليك يا بنت يا لولو، بنت لولو دي فخر من الاخر. عندك هو ده بقى التوربين نص متر. هقيس الاول، مش انا اللي هدفع. لا تصدقي اكتر من نص متر. نشوف برضه من جوه كده. ايه ده يا لولو؟ طالبهولي ده؟ طالبه لمين؟ التوربيني ده بتاعي انا، والشندوري بتاع بنتك اللي في بطني، انما دول بقى بتاعت عيالك الاتنين. ايه ده؟ انتوا مش طالبين لي حاجه؟ لا بقول لك يا لولو ده كده ظلم. شوفي لي بقى اي حاجه اكلها معاكم. انسى يا حبيبي، كل بقى بتاعك. بسم الله. ده مشطشط قوي. لولو انا بموت في الشطه، ما تدوقيني التوربينو ده.